صبحكم الله بالخير يا حبايب القلب. اليوم إن شاء الله منطلقين على مدينة الأشباح، مدينة الأشباح في تشيرنوبل. هذا الباص معنا، هذا ربعين بيطلعون معنا. لا شكلهم شباب، أنا كنت أقول ما بيجي معنا إلا الشباب من فوق 80 اللي قدهم ودة. لا فيه حول عمري ودون. А военные здесь работали всего лишь над одним, но сверхсекретным военным объектом. حبايب الروح صبحكم الله بالخير. أبشركم وصلنا واحدة من أهم المناطق العسكرية الاستخباراتية الصناعية في أيام الاتحاد السوفيتي اللي حصل فيها مأساة عالمية. الآن وصلنا ودخلنا المنطقة. هذاك الباب، هذا هو الباب تبعهم. طبعا الحين دخلنا الموقع. المنطقة هذه تبعد حوالي 130 كيلو شمال كييف، قريبة من الحدود البيلاروسية. كانت أحد أهم المناطق في أيام الاتحاد السوفيتي. هذه هي المنطقة. طبعا هذه المنطقة كان ما يسكن فيها إلا أهم الناس. طبعا هنا ما يسكن إلا عيال المهندسين والدكاترة والفيزيائيين والمخترعين والعلماء. كانت منطقة فعليا مغلقة، ما يدخلها إلا عيال البشوات، عيال العلماء وعيال الدكاترة وعيال وأبناء وأسر الناس. فكانت منطقة عسكرية استخباراتية مغلقة، ما حد يدخلها إلا عيال الشيوخ على قولهم. طبعا هذه المنطقة كانت تعتبر شبه منطقة عسكرية، ما كان يدخلها إلا أبناء عيال المنطقة العسكرية هذه، يعني أبناء العسكر وأبناء الدكاترة وأبناء العملاء. فكان فيه موجود مدارس عسكرية، مستشفيات عسكرية، منطقة عسكرية استخباراتية عامة ما يسكنها إلا عيال العلماء أو الدكاترة أو العساكر أو الضباط اللي ساكنين في هذه المنطقة. هنا المدارس والروضة والأماكن الخاصة في أبناء الضباط والعساكر اللي كانوا عايشين في هذه المدينة. طبعا هذه المدينة يا جماعة الخير في يوم وليلة، تخيل تكون أنت عايش في مدينة في يوم وليلة يقول لك اطلع وخل أغراضك وبيتك، كل شيء في بيتك خله وروح، يومين تراك بترجع. العالم اللي عايشة هنا، مدينة كاملة عايشة هنا، شالوا أغراضهم وهجوا. فتعتبر هذه المدينة مدينة الأشباح. ليش؟ لأن الناس خلت أغراضها في يوم وليلة وطلعت وخلت. تخيل والله لا يدخلنا في هالموقف. هذه مدرسة كانت للأطفال، تركوها قبل 30 سنة أو 35 سنة بالأصح وطلعوا منها وهي على هذا الحال. هذه المدينة تركت على هذا الحال زي كذا قبل 35 سنة. طبعا هذه الأشجار طلعت الحين قريب أو صارت بهذه الكثافة هي يعني. طبعا هذه المدينة كان فيها أحد أهم المفاعلات النووية في أيام الاتحاد السوفيتي. كان فيها 4 مفاعلات نووية تستخدم لإنتاج الكهرباء، في محطة في لدولة أوكرانيا أو لأحد دول ومدن الاتحاد السوفيتي. أنجزت عام 1970 إلى 1977 تم إنشاء أول محطتين نووية في هذا الموقع. بعدين عام 1983 تم إنتاج المحطتين الثانية، كان فيها 4 مفاعلات نووية. ال4 مفاعلات النووية هذه كانت من أهم المواقع في الاتحاد السوفيتي. طبعا سبب تسمية هذه المدينة أو هذا المفاعل بهذا الاسم إنه هذه المنطقة كان في مدينة قريبة منها اسمها تشيرنوبل أو اسمها تشيرنوبل القديمة الواقعة
عن بعد 12 كيلو متر جنوب شرق المحطة. إيش كانت الفائدة من هذه المحطة؟ إنها تغذي أوكرانيا التي كانت تابعة للاتحاد السوفيتي بحوالي 10% مما تحتاجه من كهرباء. طبعا هذا السيستم هنا معمول لالتقاط الصواريخ البالستية، زي ما تقول رادار يلقط ايش؟ اي صواريخ بالستية يلقطها. شوفوا لا اله الا الله، ما شاء الله يوم الاتحاد السوفيتي. هذه احد اكبر المنظومات التقاط الصواريخ السوفيتية اللي كانت تهدد الاتحاد السوفيتي ايام الاتحاد السوفيتي. طبعا عقدة روسيا او الاتحاد السوفيتي هي امريكا، فكان كل شيء ضد امريكا، يجهزون لهذول الامريكان الى اليوم وهم جالسين شغالين مضادات لهذول الامريكان. شوف لا اله الا الله، صراحة شيء هيوج. شوف هذه كلها مضادات للصواريخ البالستية. شوفوا كيف كبرها يا جماعة الخير. طبعا بالطبيعة شيء غير عن الحقيقة يا جماعة الخير. ها تشوفون هيوج. خلينا نسولف كيف صار الانفجار في هذه المنطقة العسكرية الهامة. هذا واحد من المهندسين الكبار، كان شيف، كان في باله انه راح يوصل لاختراع جديد وطريقة جديدة انه يوصل في التسخين بدرجة اعلى من المفروض انه يصير. فضغط على العمال اللي معه، قال لهم لا تسوون اللي انا اقوله، ورفع ايش؟ الحرارة الزايدة، رفع على اساس يبغى ايش؟ يوصل شيء جديد ما حد وصله، وياخذ ترقية وياخذ شهادات وأوسمة. فأثار يا أبو الشباب جاب العيد وولع المفاعل. لما ولع المفاعل طقت الدنيا وحصل تسرب وانفجرت المحطة. عاد لما انفجرت المحطة جاب العيد أبو الشباب. طبعا هذه الكارثة تعتبر أكبر كارثة نووية عرفها التاريخ، حصلت على أعلى تقييم على مستوى الكوارث النووية جانب كارثة هيروشيما. وقعت في المفاعل رقم 4 من محطة شرنوبل للطاقة النووية يوم السبت 26 أبريل من عام 1986 قرب مدينة بريبات في شمال أوكرانيا السوفيتية. طبعا كيف صارت؟ حدث هذا الكلام في غرفة التحكم، في غرفة التحكم الجميع في مراكزهم. كان في شخص اسمه أنتوني ديتلوف، مساعد مدير كبير المهندسين يشرف على العمليات، وكان مستعجلا لاختبار عمل المفاعل رقم 4 في حال انقطاع الكهرباء. وفي حال نجاح التجربة كان سينال على ترقية ليصبح كبير المهندسين، وهذا ما جعله يستعجل ويتخذ سلسلة من القرارات الكارثية. ورغم اعتراض العاملين معه أصر على قراراتهم وهددهم بوظائفهم. ما شاء الله، تخيلوا هذه المنطقة أخذت كاملة. تخيل في يوم من الأيام يقولون لك تعال خذ أغراضك يلا اطلع من بيتك، بس يوم كذا بتروح تخلص لك بعض الأشغال وترجع. تشيل أنت أغراضك، شو بتشيل أغراض مهمة يعني؟ يمكن تشيل محفظتك، فلوسك اللي في جيبك، أغراضك المهمة وتطلع. عدتك وعفشك الباقي راح تخليه في البيت. الناس اللي هنا ساكنين فعليا صار لهم نفس الشيء، قالوا لهم تروح يوم يومين وترجع لبيتك طبيعي. خذ عفشه وطلع، ولا يومك ما عاد رجعها. الله يلطف فينا وفيكم. طبعا هذه كانت مدينة عسكرية استخباراتية صناعية نووية، فكانوا مجهزين فيها الروس أو الاتحاد السوفيتي هذه المنظومة العملاقة عشان تحميها من الصواريخ البالستية. هذه أول جزئية من هذه المدينة بنغطيها لكم، اللي هي منظومة الدفاع الجوي ضد الصواريخ البالستية.
وكيف هيوج، فعليا هيوج. طبعا تدرون من الأشياء اللي تفاجأت فيها، قالت لي حصل حريق عام 2020 في هذه المنطقة. شوفوا تلاحظون الشجر كيف أسود، فعليا حصل حريق وانحرقت الأشجار أو صار شيء زي كذا مش طبيعي، بس ما قالت لنا شو سبب الحريق اللي صار. طبعا الحريق كبير حصل هنا، تشوفون الأشجار تلاحظون أنها سوداء، هذا من آثار حريق حصلت عام 2020 عام النكبة. تشوفون الشجر كيف أسود، هذه آثار حريق. ترى كل المنطقة من يوم ما دخلنا فعليا آثار حريق حصلت. طبعا الحين هذه بيوت حقت الميليتري اللي هم يعني الثكنات العسكرية أو الجهات العسكرية. هذه مدينة شرنوبل سميت باسمه لينين، هي اسمها لينين وسموها باسم شرنوبل. طبعا الحين لازم تدخل من هذا الجهاز عشان يشيكون كم نسبة الإشعاعات في جسمك. يا قلت لك طبعا هذه أنواع الأجهزة الروبوت اللي استخدموها لما حصل الانفجار. شوفوا ما شاء الله قبل 30 سنة أو 35 سنة عندهم هذه الأجهزة اللي استخدموها في إيش؟ في تنظيف المفاعل النووي والانفجار النووي، استخدموا هذه الأجهزة. طبعا كلها كان شغالة بالروبوت، يعني العمل عن بعد، تشغيل الآلي عن بعد. شوفوها كانوا ينظفون المنطقة النووية بهذه الأجهزة. شوف التاريخ كم، 1986 1987 كان عندهم هالأجهزة الإلكترونية. صراحة كان عندهم تطور يعني قبل 35 سنة. وقفونا في مكان قالوا لازم تروحون تتغدون أو تشربون شاهي أو تشربون كولا. رحت طلبت لي واحد شاهي حار على بال ما نروح المفاعل اللي ينفجر بالضبط، المفاعل نفسه. الحين بنطلع على المفاعل نفسه. الخريف، اوه يا الخريف، لبى الخريف. سبحان الله، المدينة هذه في يوم من الأيام كان ما يسكن فيها إلا أعزاء القوم. يعني سلطة القوم يعيشون في هذه المدينة. في يوم وليلة صاروا السلطة هذول أو عزة القوم هذول صاروا هم مساكين محتجزين ولا يقدرون يختلطون مع الناس، وانحبسوا واختلفت الدنيا من شيء إلى شيء. سبحان الله. مع أجواء الخريف والهواء، ولما ينفث الريح ينفث الهواء والأشجار تشوفها تتحرك، من جد تذكرت فمان الله يا مسافر، عسى الله يسمح دروبك. الله، عسى الله يسمح دروبك وترجع بالسلامة. عسى الله يسمح دروبك. الله. جد المدينة نووية وما هي طبيعية. ماشي وش خلت نظارتي. شو النظارة حقتي مسكينة نظارتي.